اصل وقتها دي كانت ترند فعلا، لانه كان في فكره خطف الاطفال. وجت بقى البومنج اللي بعديها كانت فيلم العفاريت. ده بقى موضوع تاني خالص. لا ده استنى، احنا لازم ده نقف. محطة بقى. ده دور ايقوني ده. طبعا ده سقراط ده والكتعه يعني سقراط والكتعه وعمرو دياب في الوقت ده كان هو لسه عامل شوقنا وبيجهز لميال، فالمرحله دي كانت مرعبه. مديحه كامل طبعا، وهديل كانت قمر ونادر حسن وهاني الششتاوي. قصه مميزه لحد النهارده، هي اتعادت كذا مره. اصل وقتها دي كانت ترند فعلا، لانه كان في فكره خطف الاطفال. وقتها في الثمانينات كان في حدوته بتاعت خطف الاطفال. الفيلم ده تصويره كان سنه 90، فكان في الفكره كانت شغله الناس. كان في خطف الاطفال، ان هم بيخطفوا الاطفال ويشغلوهم في فكره الشحات، في الشحاته دي. فتسليط الضوء على الفكره دي كانت مهمه لاي اب واي ام. هو خايف على عياله فعايز يتفرج. واغاني عمرو دياب ونجوميه مديحه كامل وحلاوه الاطفال وكاركتر اللي عاملاه استاذه نعيمه الصغير. التركيبه بالكامل دي مش هتتكرر لحد النهارده. هي لحد النهارده بتعمل عليها كوميكس، كل الاجيال عارفه الكتعه. انا في الصوره الشهيره اللي انا واقف جنبها أيوة. دي عيد الام يحطوها، أيوة. في نتيجه المدارس يحطوها، في وتلاقي ولادنا لما بنعمل لهم اي حاجه ينزعق ولا يطلعوها لنا. انا فوجئت حاجه، انه في الجيل الجديد ده بيشيروا الكوميكس ده وهم مش عارفين مرجعيته. ايوه مش عارفين فيلم، بس هم عارفين سقراط وعارفين الكتعه وعارفين بليا، هم حافظين الشخصيات باسمائها.